ازيكم عاملين ايه؟ This is دكتور شيماء. سمعت عن حقن التخسيس اللي هي طالعه ترند اليومين دول. يا ترى الحقن دي فعلا فعاله ولا لا؟ تعالوا نعرف مع بعض الحقن دي بتشتغل ازاي، لو انت خدتها ايه هي الاعراض الجانبيه، وما تنسوش لو انتوا استخدمتوها فعلا قولوا لي في الكومنتات ايه الاعراض الجانبيه اللي انت تعرضت لها من الحقن دي، ايه التحاليل اللي المفروض تعملها لو انت ناوي تاخد حاجه من الحقن دي، مين ينفع يستخدمها ومين لا، والسؤال الاهم يا ترى فعلا الحقن دي فعاله وفعلا هتخسسك ولا لا، وتعمل ايه عشان ما ترجعش تتخن تاني او تزيد تاني في الوزن بعد ما توقف النوع ده من الحقن. تابعوا معايا الفيديو للاخر. انا دكتوره شيماء، ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناه. في كذا نوع من حقن التخسيس في السوق، زي ايه؟ زي الاوزامبيك وزي الفيكتوزا وزي الساكسيندا وزي الوجفي، واخرهم واحدث حاجه فيهم هي المونجارو. والمونجارو بتختلف شويه عن باقي الحقن اللي انا قلتها في الاول، لان هي بتشتغل على 2 نوع من الهرمونات مش نوع واحد زي اللي قبليها. تعالوا نعرف مع بعض الحقن دي بتشتغل ازاي. في هرمون في جسمنا بيتفرز اسمه GLP-1. الهرمون ده بيتفرز بعد ما انت بتاكل في المعده عندك، ده في الشخص الطبيعي. كمان بيتفرز منه كميات صغيره ومحدده برضو في المخ عندك، وبالتالي الحقن دي لما انت بتاخدها بتفرز عندك هرمون GLP-1. لما الحقن دي بتفرز الهرمون ده عندك في الجسم، ايه اللي بيحصل؟ اول حاجه ده بيبطئ حركه المعده عندك، يعني الاكل بيفضل في معدتك لفتره طويله جدا، وبالتالي تفضل حاسس بالشبع لفتره طويله قوي. تاني حاجه ان هو بيروح للبنكرياس وبيزود افراز هرمون الانسولين. طب في حد منكم ممكن يسالني هو انا ليه اصلا ازود افراز هرمون الانسولين؟ انا هستفيد ايه كده؟ مريض سكر النوع الثاني اصلا البنكرياس بتاعه ما بيبقاش قادر يفرز هرمون الانسولين كويس، بتبقى خلايا مش قادره، وحتى لو بتفرزه بكميه قليله قوي. عشان كده النوع ده من الحقن اصلا معمول لمرضى السكر النوع الثاني عشان يمشوا عليه لفتره طويله. لازم تاخد بالك ان النوع ده من الحقن للمدى الطويل، يعني لسنين، لمريض السكر النوع الثاني، مش لمده محدده ويقف بعد كده. وبالتالي لما بيزود افراز هرمون الانسولين ده بيقلل سكر الدم عند مريض سكر النوع الثاني. كمان النوع ده من الحقن بيحافظ على خلايا البنكرياس من التلف. كمان بيروح المخ يقلل الشهيه عندك، فتحس انك مش جعان، تتخلص من دوشه الاكل اللي هي الفود نويز اللي هي بتكون موجوده في دماغك. خصوصا مرضى السمنه بيكون عندهم موضوع الفود نويز ده كتير قوي، ان هم طول الوقت عايزين ياكلوا وطول الوقت عايزين ينقنقوا، فهو بيبطل الموضوع ده ويخلي شهيتك مقفوله خالص. كمان بتزود حرق الدهون في الجسم. المونجارو كمان بتطلع هرمون اسمه GIP، والهرمون ده زيه زي GLP-1، الاثنين مع بعض بيزودوا افراز الانسولين في الدم، وبالتالي ده بيخليهم التاثير بتاعهم اقوى من اي نوع حقن تاني. الدراسات قالت ان الاوزامبيك والساكسيندا والاشباه بتاعتهم اللي هم بيطلعوا هرمون GLP-1 دول بيقللوا الوزن بنسبه من 10 ل 15%، اما المونجارو اللي هي فيها 2 نوع من الهرمونات بيقللوا وزن الجسم بنسبه من 15 ل 22% تقريبا من وزن الجسم. كده عرفنا النوع ده من الحقن بيشتغل ازاي. طيب ايه هي عيوبها وايه هي الاعراض الجانبيه بتاعتها؟ كده احنا عرفنا مميزاتها، تعالوا نعرف ايه هي عيوبها. زي ما قلت في الاول هي اصلا حقن معموله لمريض سكر النوع الثاني، ما ينفعش تتاخد لفتره قليله او ما ينفعش تاخد لفتره محدده وبعدين تقف، هي معموله اصلا عشان تتاخد لفترات طويله. زي ما انا قلت في اعراض بتكون عاديه محتمله شويه، زي ترجيع، زي امساك، اسهال، دوخه، صداع، وجع في البطن او في المعده. في نوع تاني من الاعراض بيكون سيفير وشديد قوي، ولو حصل لك النوع ده من الاعراض لازم ترجع للطبيب بتاعك فورا عشان توقف النوع ده من الحقن. اول حاجه ده ممكن يحصل لك شلل في المعده، وان المعده بتاعتك تقف خالص، وبالتالي لازم ترجع للطبيب بتاعك فورا. تاني حاجه التهاب البنكرياس، وطبعا لو حصل التهاب في البنكرياس مش سهل ان انت تتعرف عليه، وبرده لازم ترجع للطبيب بتاعك وتعمل التحاليل والفحوصات اللازمه. تالت حاجه ان ممكن يكون عندك حساسيه من الماده الفعاله نفسها بتاعه نوع الحقن. رقم 4 ممكن يحصل لك كانسر في الغده الدرقيه او اي نوع كانسر تاني في الجسم عموما، بس هي اتشهرت ان هي ممكن تعمل اكتر كانسر في الغده الدرقيه. رقم 5 ان هي ممكن تعمل مشاكل في التنفس. رقم 6 بتعمل زياده في ضربات القلب. رقم 7 ان هي ممكن تعمل كدني فيلير او فشل في الكلى، خصوصا لو انت مش بتشرب معاها ميه كتير، او مثلا عندك ترجيع شديد او اسهال شديد. في الحاله دي ممكن تاثر عندك على الكلى. النوع ده من الحقن محتاج انك تشرب ميه كويس جدا. رقم 8 مشاكل في الكبد وفي المراره كمان. رقم 9 ان النوع ده من الحقن ممكن يتعارض مع اي نوع دواء تاني انت تكون بتاخده، عشان كده مهم قوي ان النوع ده من الحقن يتاخد تحت اشراف طبيب، ولازم تقول له كل انواع الادويه اللي انت بتاخدها عشان يعرف هل هيحصل تفاعل كيميائي ما بين الادويه والحقن ولا لا، عشان انت
صحتك ما تقدرش. تعالوا نعرف دلوقتي مع بعض ايه نوع التحاليل اللي المفروض تعملها قبل ما تاخد النوع ده من الحقن. الفحوصات دي مهمه جدا انك تعملها قبل ما تاخد الحقن، مهم جدا انك تعملها على الاقل كل 3 شهور من استخدامك للحقن. اول حاجه ان انت لازم تعمل وظائف كلى، ولازم تعمل وظائف كبد، لازم تعمل تحاليل CBC او صوره دم كامله، ولو انت عندك انيميا كمان ما ينفعش تاخد النوع ده من الحقن دلوقتي. رقم 4 تحليل البنكرياس اللي هو اللايبيز والاميليز. رقم 5 لازم تعمل تحاليل الغدة الدرقية اللي هما TSH وT3 وT4. كمان لازم تعمل أشعة على الغدة الدرقية عشان تتأكد ان انت ما عندكش اي نوع من الأورام في الغدة الدرقية. رقم 6 لازم تعمل سكر تراكمي وسكر صايم، كمان سكر عشوائي. رقم 7 لازم تتأكد ان انت ما عندكش اي حصوات في المرارة. رقم 8 لازم تعمل تحاليل فيتامين دي. والحاجة التاسعة ان انت لازم تعمل تحاليل ليبيد بروفايل اللي هي تحليل دهون الدم. طيب تعالوا نعرف دلوقتي مين ينفع ان هو ياخد الحقن ومين ما ينفعش ان هو ياخدها. مين اللي ما ينفعش ياخدها؟ اول حاجه الناس اللي عندهم تاريخ عائلي من الكانسر عموما. لو انت عندك حد في العيله مريض كانسر او الموضوع عندك بيتكرر كتير في العيله، فانت ما ينفعش تاخد النوع ده من الحقن. كمان في كانسر غده درقيه او اي نوع تاني من الاورام في التاريخ العائلي بتاعك ممنوع الحقن دي عليه. كمان لو انت عندك حصوات في المراره، في نوع من الناس بيكون جسمهم اصلا قابل ان هو يعمل حصوات ويكون حصوات، فانت الحقن دي برده ممنوع عليه. لو انت عندك حساسيه من الحقن نفسها او الماده الفعاله بتاعت الحقن نفسها برده ما ينفعش تاخد. لازم تاخد بالك ان في الدراسات الاخيره على المونجارو جروب من الناس او مجموعه من الناس اخذت المونجارو وللاسف حصل لها التهاب في البنكرياس، وهما مش عارفين ايه السبب بالظبط، بس رجحوا السبب ان ممكن يكون ده اصلا في العامل الجيني بتاعهم. يعني انت اصلا جيناتك مع النوع ده من الحقن ممكن تحفز التهاب البنكرياس عندك وانت ما تعرفش. فلازم زي ما قلت تاخد بالك جدا قبل ما تاخد الحقن دي، ولازم تاخدها تحت اشراف طبيب بس. طيب لو انت اخدت النوع ده من الحقن، هل هترجع تزيد في الوزن تاني بعد ما توقفها؟ وتعمل ايه عشان ما ترجعش تزيد في الوزن تاني؟ اول حاجه لازم تعملها ودي بعتبرها حاجه مهمه جدا، ان انت لازم توقف النوع ده من الحقن بالتدريج زي ما بداتها برده بالتدريج. يعني ما ينفعش تقف مره واحده ابدا. لو وقفتها مره واحده هتلاقي نفسك جالك شراهه للاكل بطريقه رهيبه جدا، هتلاقي نفسك حصل لك كريفنج للسكريات بقى، يعني كل حاجه انت ما كنتش بتاكلها هتلاقي نفسك بتاكلها وبالزياده كمان. تاني حاجه ان انت خلال اخدك للحقن لازم تمشي برده على نظام غذائي وعلى دايت. ما ينفعش ان انت تسيب نفسك كده خالص، ولا مأهل نفسك انك تمشي على دايت ولا بتلعب اي نوع رياضه كده. اول ما هتوقف الحقن هترجع تزيد تاني في الوزن، وممكن كمان تزيد الوزن اللي انت خسيته واكتر من الاول كمان. فلازم تعرف ان انت طبيعي اصلا بعد ما توقف النوع ده من الحقن انت شهيتك هتتفتح، لان هي اصلا اللي كانت قافله لك الشهيه، وعشان كده لازم تكون مظبط اكلك وواخد بالك كويس. الحاجه الثالثه ان انت لازم وانت بتاخد الحقن دي يكون اكلك فيه بروتين كويس. البروتين ده عشان ما تخسرش عضلات وانت بتخس بالحقن. مشكله الحقن ان هي بتقفل الشهيه عندك خالص، فبالتالي هتخس عضلات، وانت لو خسيت عضلات ووقفت الحقن دي فانت هترجع تزيد ضعف الوزن اللي انت خسيته. فلازم تاخد نسبه بروتين كويسه حسب وزن جسمك. ايه هي النصيحه اللي انا بقول لكم عليها؟ لازم تعرف زي ما قلت ان النوع ده من الحقن مش الحل السحري زي ما انتم فاكرين. ليه؟ لان اول ما هتوقفها فانت شهيتك هتتفتح شويه على الاكل، وانا بنصحك انك تجرب تخس طبيعي الاول بدايت ورياضه. الخسان الطبيعي على المدى الطويل بيكون احسن لك بكتير من انك تاخد حاجه تقلل عندك الشهيه وتوقف عندك حركه المعده فتخس. كده انت ما حلتش حاجه، انت خدت عامل خارجي يخليك تحس بالشبع وخلاص، لكن ما حلتش المشكله الاساسيه، ما ظبطتش العادات الصحيه بتاعتك. كمان لازم تعالج الحاجات اللي موقفه اصلا الحرق عندك في الجسم، مش مجرد ان انت تاخد حاجه من بره تخليك تخس وخلاص. لازم تشوف ايه المشاكل اللي عندك وتعالجها عشان تقدر تخس بطريقه صح. ونيجي للسؤال الاهم بقى في الفيديو ده، هل فعلا الحقن دي فعاله ولا لا في خساره الوزن؟ ان النوع ده من الحقن بيكون فعال، ممكن يديك كمان بوش شويه يحفزك انك تخس في الوزن او تنزل في الوزن. هي بتقلل حركه المعده، بتزود احساس بالشبع، بتقلل الشهيه عندك، بتزود حرق الدهون في الجسم. بس لازم تعرف ان انت حتى لو استحملت الاعراض الجانبيه بتاعتها، لو هي خسستك شويه، لازم تعرف ان النوع ده من الحقن معمول عشان يتاخد لفتره طويله جدا. انت ما ينفعش تخاطر بحياتك ايا كان السبب ايه، انت تقدر تخس وعندك القدره انك تخس بطريقه طبيعيه. يعني ما ينفعش تيجي تقول لنفسك لا انا مش من الناس اللي هيحصل لها الاعراض الجانبيه الخطيره. لازم تعرف ان بنسبه من 10 ل 20% من الناس تقريبا حصل لها الاعراض الجانبيه الخطيره دي، زي شلل في المعده والتهاب في البنكرياس ومشاكل تانية كتير.
فممكن تكون انت من ال 20% دول وانت مش عارف، فبالتالي ما ينفعش انك تخاطر بحياتك. واظن احنا سمعنا عن ناس ومشهورين كمان حصل لهم مشاكل وكانسر، وحصل لهم شلل في المعده فعلا، والتهابات في البنكرياس. فلازم تاخد بالك كويس جدا انت هتعمل ايه بالظبط. الموضوع مش انك تخس وخلاص باي طريقه. وعايزاكم تكتبوا لي تحت في الكومنتات تقولوا لي هل انتوا فعلا جربتوا النوع ده من الحقن ولا لا، ولو انت تعرضت للاعراض الجانبيه بتاعتها قول لنا هل استحملت الاعراض الجانبيه بتاعتها ولا ما قدرتش تستحملها ووقفت النوع ده من الحقن. هستناكم في الكومنتات تقولوا لي رايكم. ما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو. لو في اي سؤال اكتبوا لي في الكومنتس تحت.